من شو خايفة؟ الضرب. من الضرب؟ مين عم يضربكم؟ الجيش. أي جيش؟ نظامي. الجيش النظامي؟ طيب شو جايين تعملوا هون؟ ليش عايشين مثلا بهدول المخازن؟ إنه هدونا الدعم. يا لطيف، كيف هدوا لكم إياها؟ ما بعرف. طيب ليش مانك لابسة ثياب؟ وين ثيابك؟ محروقات. محروقات؟ وأحذيتك وينهم الأحذية تبعك؟ محروقات. كلياتهم محروقات؟ طيب بشو طلعتوا من هونيك من البيت؟ جبتوا شي أغراض من هناك لهون؟ من بيتكم؟ ليه؟ ما بعرف. ضل عندكم شي أغراض هناك ولا ما ضل؟ لا. ما ضل عندكم أغراض؟ طيب دفيانين أنتوا عم تدفوا؟ ما كنتوا عم تدفوا؟ في برد كثير؟ طيب شو عم تاكلوا؟ عم يجيكم شي خبز؟ لا. كم نهار صار لكم ما اكلتوا عمو؟ يومين. يومين ما جاكم خبز؟ ايه. ما كنتوا جوعانين؟ لا. طيب كم عيلة هون انتوا ساكنين؟ ثلاثة. ثلاث عيال؟ أربع عيال؟ يا لطيف. وكم ولد انتوا هون؟ تقريبا يعني. 10. 10.